توا نمشيو لسيكسيون 3 اللي هي نوسيون دو ديفلوبمون دورابل. كالعادة فيها غران تا غران بي. توا باش نبداو بغران تا. غران تا في حاجتين مش برشا سهلين زادا به. غران تا اسمه كرواسونس اي ديفلوبمون. الأولانية فيه نوسيون دو ديفلوبمون باش يفسرلنا شنو هو الديفلوبمون. Le développement est un processus caractérisé par la combinaison des changements des structures économiques, culturelles, sociales qui permet de satisfaire les besoins fondamentaux de la population. Mais le développement هذايا هو مجموعة ولا كيفاش نقولوا combinaison، تركيبة ميلانج متاع تغيرات متاع ستركتور ايكونوميك، معناتها التركيبة الاقتصادية والثقافية والاجتماعية اللي تمكننا pour satisfaire معناتها satisfaire les besoins fondamentaux، تلبينا الحاجات الأساسية اللي هي santé, l'éducation au niveau de vie correct de la population. به هذه notion de développement. علاش يحكي توا باش يحكينا يحكينا على الكرواسونس اي ديفلوبمون من الاسم متاعو ظاهر اللي فما علاقة بيناتهم. به فيها petit a و petit b. في petit a فيها الديستيناسيون entre الكرواسونس et développement. قالك la croissance se limite seulement au changement économique. معناتها قالك لهنا في البتيتا باش يحكينا على كيما نقولوا احنا ديفيرونس صغير بين الكرواسونس والديفلوبمون. الكرواسونس قالك هي محدودة في التغيرات الاقتصادية. Par contre, le développement regroupe non seulement des changements économiques mais aussi les autres changements culturels, sociaux et politiques. معناتها الفرق الوحيد بيناتهم اللي الايكونومي الكرواسونس محصورة في التغيرات متاع الاقتصاد، والديفلوبمون هو مجموعة من التغيرات الاقتصادية الاجتماعية السياسية والثقافية. توا بيتي بي اللي هو اللين entre الكرواسونس et développement، معناتها الرابط بيناتهم. عطانا البوان دو ديفيرون وتوا بوان كومان. فيها نجمتين هذوما بون مش بوان كومان كيما نقولوا احنا الرابط اللين. فيها نجمتين. النجمة الأولى تحكي على لا كرواسونس est nécessaire au développement، معناتها الكرواسونس أساسي للديفلوبمون. ما نجموش نعملو ديفلوبمون من غير ما يبدا عنا كرواسونس. به قالك لا كرواسونس est la base économique du développement parce qu'il est. قالك الكرواسونس هو الباز متاع الايكونوميك والديفلوبمون باش بالامليوراسيون دو نيفو دو في، l'amélioration d'éducation. كيفاه l'amélioration d'éducation؟ كي تبني لك ليسيات، كي تبني لك لي زيكول. l'amélioration de la santé كيفاش تبني لك دي زوبيتو. هذه النجمة الأولى. النجمة الثانية le développement soutient la croissance. كيفاش soutient؟ معناتها maintenir، يحفز حاجة هكا. قالك le développement rend la croissance durable parce que le développement rend la croissance durable parce que une population bien éduquée, en bonne santé et plus qualifiée sera plus productive et contribue à l'augmentation de la richesse au futur. لنا يحكي لي قالك الديفلوبمون ياخذ الكرواسونس الدائمة، التنمية الدائمة ولا النمو الدائم بالبوبولاسيون هذه اللي هي bien éduquée, bien santé et qualifiée وبرودكتيف وحاجة هكا. بعد قالك الوغ لو ديفلوبمون برولونج لا كرواسونس. لنا يحكي لك كيفاش الديفلوبمون ملي يحكي لك كيفاش الديفلوبمون يحفز الكرواسونس. معناتها قالك توا الديفلوبمون يطول في الكرواسونس، برولونج لا كرواسونس. معناتها هي مثلا تكون متاع الجينيراسيون بريزونت هذيا كاو تولي يطولها متاع جينيراسيون. الكرواسونس هذيا تبقى لنا تاع جينيراسيون بريزونت اي فيتور. باهي بعد قالك جملة عجبتني برشا. la croissance est la moteur du développement et le développement assurer la continuité de
لا كرواسونس، معناتها هذا من نجمة هذه الكل شنو تشد اللي الكرواسونس هي الموتور متاع الديفلوبمون. اما الديفلوبمون اسيغي يضمن، معناتها يضمن لنا الكونتينيتي دو لا كرواسونس، الاستمراريه متاع الكرواسونس. به هذا غران تا حكينا فيه على حاجتين اللي هو النوسيون دو ديفلوبمون، الكرواسونس اي ديفلوبمون. توا غران بي فيه زاد حاجتين باش نحكيو على الديفلوبمون هيومان و الديفلوبمون durable. Développement humain اللي هو فيه définition قالك est un processus qui permet de satisfaire les besoins fondamentaux tels que les besoins physiques, les besoins de vivre en bonne santé, les besoins d'éducation, réduire l'inégalité sociale. B. C'est-à-dire le développement doit toucher toute la population par la diminution d'inégalités sociales selon la race, le revenu, sexe ou la nationalité. Le développement humain هذا راهو يلبي لنا، هو بروسيسوس كما نقولوا احنا حلقات مترابطه باش يلبي لنا الحاجيات فوندامنتو اللي هي حكي عليها لهنا السونتي، ليدوكاسيون و نيفو دو في كوريكت. وزاد لنا réduire l'inégalité sociale حسب الريفوني، ما حسب شهريتك، حسب الراس انتي بربري اسلامي شنو، السكس انثى او ذكر، الناسيوناليتي اسكو فرانسيز تونيزيان اللي هي. في البيتي بي تبع ديفلوبمون هيومان جاي قالك لو ديفلوبمون هيومان est un dépassement de développement. هذا العنوان متاع البيتي بي. ظاهر من الاسم متاعو هو حاجة معناتها ديفلوبمون هيومان يتعدى بالديفلوبمون. او باش نفسر لك، قالك لو ديفلوبمون هيومان cherche à satisfaire les besoins de développement tels que la satisfaction les besoins fondamentaux. جاي لنا قالك راهو ديفلوبمون هيومان cherche باش يلبي لنا حاجيات. لوبجيكتيف نتاع الديفلوبمون، اوبجيكتيف الديفلوبمون هو لي besoins fondamentaux، يلبي حاجيات هذوكم من سونتي، ليدوكاسيون، نيفو دو في. ديما حطوا في مخكم لي بيزوان فوندامنتو هما ثلاثه، ليدوكاسيون، سونتي والنيفو دو في كوريكت. ب بعد قالك اي لو ديباس، كيفاش شنو زاد باش تعدلنا الديفلوبمون هيومان، شنو هو معناتها الاختلاف بينه وبين الديفلوبمون، بينه وبين الديفلوبمون هو زاد ابار انه باش يلبي حاجيات الديفلوبمون، زاد قالك il le dépasse par la diminution de toute forme d'inégalité، يمحينا لا مساواة في المجتمع. لي ديتيرمينون متاع الديفلوبمون هيومان هما نفسهم متاع الديفلوبمون اللي هي vivre en bonne santé، les besoins fondamentaux هذوما vivre en bonne santé، avoir une bonne éducation، avoir un niveau de vie correct. توا حكينا على الديفلوبمون هيومان كملناه، توا باش نحكيو على البارتي الاخرانيه في الغران بي اللي هي لو ديفلوبمون دورابل. باهي ديفلوبمون دورابل فيها كيف ثلاثه حاجات اما الكلهم يحكيو على نفس الحاجه. باهي باش نفسرها لكم من الاخر، نعطيكم تعريفها. معناتها قالك développement durable est un processus qui vise à satisfaire les besoins fondamentaux et réduire l'inégalité, à sauvegarder l'environnement, à préserver l'intérêt des générations présentes et futures. أنا فسرها لكم من الآخر بطريقة بسيطة. احنا كحكينا على développement humain قلنا humain هو نتعدى معناتها يلبي حاجيات الديفلوبمون، satisfaire les objectifs de développement، وزاد عليه باش ولا قلنا عليه ديفلوبمون هيومان زاد عمل ريدوير لينيغاليتي سوسيال، عمل نحى لينيغاليتي في المجتمع. وتوا باش ولا ديفلوبمون دورابل عمل ساتيسفير لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون، وعمل معناتها ساتيسفير لي زوبجيكتيف نتاع ديفلوبمون هيومان، وزاد عليهم سوفغاردي لونفيرونمون، معناتها يحترم المجتمع. قلت يحترم المجتمع، يحترم شو اسمه هو يحترم نفسه، يحترم الطبيعه. هكا هذا هو علاش يحكي. نعاود نعملكم خلاصه في غران تا غران بي. في غران تا في حاجتين، تعريف الديفلوبمون وعلاقه الكرواسونس بالديفلوبمون حكي عليها،
وفي الجران بي احكي على ديفلوبمون هومان واحكي على ديفلوبمون دورابل. سيتو هذايا هو الدرس نتاعنا اليوم.